بسم الله الرحمن الرحيم. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حي يا حليم، يا عزيز يا نور النور، يا لا سبحان المجيد سبحان الصبور، سبحان البصير سبحان المانع، سبحان القيوم سبحان البر، سبحان المعافي سبحان الأول، سبحان المعز سبحان الظاهر، سبحان الشافي سبحان الكافي. وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الحمد لله الوهاب، سبحان السلام سبحان المؤمن، سبحان المهيمن سبحان المصور، سبحان الناصر سبحان الواحد، سبحان الأحد سبحان الفرد، سبحان الرحيم سبحان المؤخر، سبحان المقدم سبحان الضار، سبحان النور سبحان الهادي، سبحان المقدر سبحان الجليل، سبحان المجيد سبحان الرقيب، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى، فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى، فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين، فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء، واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات، ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي، فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي. والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله أجمعين. يا الله يا رحمن يا رحيم، يا حي يا حليم، يا عزيز يا نور النور، يا لا إله إلا
سبحان المجيد سبحان الصبور سبحان البصير سبحان المانع سبحان القيوم سبحان البر سبحان المعافي سبحان الأول سبحان المعز سبحان الظاهر سبحان الشافي سبحان الكافي وعليه توكلت وهو رب العرش العظيم الحمد لله الوهاب سبحان السلام سبحان المؤمن سبحان المهيمن سبحان المصور سبحان الناصر سبحان الواحد سبحان الأحد سبحان الفرد سبحان الرحيم سبحان المؤخر سبحان المقدم سبحان الضار سبحان النور سبحان الهادي سبحان المقدر سبحان الجليل سبحان المجيد سبحان الرقيب سبحان الله والحمد لله إلا بالله العلي العظيم كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى غلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون اللهم اغفر لي بحرمة هذه الأسماء واصرف عني الضراء والبلاء والهموم والغموم وجميع الآفات ومن أولادي وآبائي وأمهاتي وأقربائي وعشيرتي فإن عليك في جميع الأمور اعتمادي والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله